البنات، جبت لكم الهمزة اليوم. هاد le magasin هذا جيت ليه نضرب فيه دويره. المهم مولفه كنجي ليه كنشري منه هكا des trucs ديال العرب. المهم البنات، جيت لقيتو داير promotion رمضان. شوفوا لي البنات هاد le sac ديال la semoule extra fine، هانتوما راه ب 5 اورو 49. هانتوما البنات، راه دايرهم البنات على برا، كلشي حطهم على برا، يعني كتجي كتلقايهم. شوفوا البنات البيض الاحمر ب 5 اورو 50، وهذا الابيض ها نتوما ب 5 اورو 79. ها نتوما البنات، المهم عنده داير داكشي زوين الصراحه. شوفوا البنات السكر ديال البلاد، شوفوا السكر ديال النمر هذا 1 اورو 99. عرفتو راه اتاي كيجي به كي داير، كيجي به رائع. وعنده البنات بزاف ديال الحاجات. شوفوا هنايا الماء الزهر، ها نتوما الماء الزهر البنات 1 لتر ب 1 اورو 49، 1 لتر يعني. وشوفوا ليا العسل البنات، شوفوا 3 اورو 99. هذا راه زوين هذا العسل هذا اللي كيكون ورا القرعة ديالو ديال الزجاج، يعني ماشي ديال البلاستيك. 3 اورو 99 البنات، 1 كيلو ديال العسل. وشوفوا ليا la pâte de dattes اولا العجينة ديال التمر، ها نتوما شوفوا البنات حتى هي 1 كيلو 1 اورو 79. شوفوا البنات هذا الرخا هذا ما عمري شفتو انا هنايا. شوفوا ليا البنات هذا ال sirop ديال الجليكوز كيف ما كتشوفوا هنا، حتى هو 1 كيلو 1 اورو 99. وهانتي اختي اللي كتعجبها هاد la farine هادي ديال Le Renard، هانتيا شوفي هادي راها 6 اورو 99. فيها la grosse وفيها l'extra fine وفيها la moyenne. هانتوما شوفوا ليا راه ثمن واحد، كلهم ثمن واحد. وكاينه البنات هادي ديال ميمونة حتى هي زوينه، هاد la marque حتى هي انا مجرباها. هانتوما هادي la fine، وراهم حلين واحد ال sac باش تشوفوا la qualité. هانتوما راه رقيقه وصافيه زوينه، غير ديال المسمنه البنات، وراكم عارفين المخمر داكشي دايزو الكلام. هانتوما هادي ديال ميمونة زوينه. وهادي البنات ها هي حتى هي ميمونة ولكن la semoule complète، يعني باش تعجنوا الخبز. هانتوما هادي la complète، حتى هادي راني مجرباها من عندهم، هي زوينة في الصراحه. هادو كاملين البنات راه ثمن واحد. هانتوما هادو البنات كيكونوا فيهم شي défaut. المهم كتكون غالبا كيكونوا بحال تقبوا ليهم، كيكونوا يعني كيدفق شوية منهم ديال la farine، ناقصين منهم شويه، كنظن واقيلا 1 اورو. وهاد الزرقاء هذه اللي من هاد الجهة من على الشمال، هذه راها مزيانه، ما يعني ما فيها حتى شي حاجه. وهذوك اللي على اليمين كيكون ديما فيهم un défaut في les sacs، فكيكونوا ناقصين منهم.